الدمار. الشعب السوري بيعاني يا ضمير الإنساني. الشعب السوري بيعاني يا ضمير الإنساني. الشعب السوري بيعاني يا ضمير الإنساني. تحيات وتحيات بالغوطة للأخوات. تحيات وتحيات للغوطة للغوطة ونساء. تحية حزب الوفاء لرجال الغوطة ونساء. يا أمتنا العربية أنقذ الغوطة الشرقية. يا أمتنا العربية أنقذ الغوطة الشرقية. بالحصار والإفكار قتلوا الشاب والختيار. بالحصار والإفكار قتلوا الشاب والختيار. مش رجال مش رجال يلي بيذبحوا الأطفال. مش رجال يلي بيذبحوا الأطفال. كل العار علي يسكت عالدمار. كل الخزي وكل العار علي يسكت عالدمار. كل الخزي وكل العار علي بيرضى بالدمار. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا هي وقفة إنسانية مع شعب مظلوم تعزل يباد منذ فترة، ولا أحد يتحرك لإنقاذ هذا الشعب. سبحان الله، نحن كشعب فلسطيني مظلوم نشعر مع المظلومين في العالم كله، وهذه وقفة الإنسانية تكون يعني نصرة لكل مظلوم الذي يبات في العالم، وكل مظلوم الذي يظلم في العالم. نحن نطلق صرخة من هذه الوقفة إلى المجتمع الدولي لكي يلقي نظرة رحمة على من يباد هناك وعلى من يظلم هناك، ونسأل الله لهم الرحمة. وإن شاء الله تكون هناك يعني وقفات احتجاجية أخرى لكي ننصر هذا الشعب المظلوم. محتل ابن الغوطة ما بينذل. ارحل يا محتل ابن الغوطة ما بينذل. بالحصار والإفكار قتلوا الشاب والختيار. بالحصار والإفكار قتلوا الشاب والختيار. إنسانية أهل الغوطة الشرقية. تحية أهل الغوطة الشرقية. ألف ألف تحية لأهل الغوطة الشرقية. ألف ألف تحية لأهل الغوطة الشرقية. ألف ألف تحية لأهل الغوطة الشرقية. الغوطة الشرقية. ألف ألف تحية لطفل الغوطة الشرقية. ألف ألف تحية. زطتش معك عزمة هذيك المرة. على المكشوف. يا عالم اصحى وشوف المجازر على المكشوف. يا عالم اصحى وشوف المجازر على المكشوف. شعب الغوطة عم بيموت. ليش الصمت والسكوت؟ شعب الغوطة عم بيموت. ليش الصمت والسكوت؟ شعب الغوطة عم بيموت. ليش الصمت والسكوت؟ شعب الغوطة عم بيموت. تحية عز وإيماء لأحياء الغوطة الشهداء. تحية حزب الوفاء لرجال الغوطة ونساء. تحية حزب الوفاء لرجال الغوطة والنساء. يا دعاة الإنسانية أنتحية لطفل الغوطة الشرقية. ألف ألف تحية لطفل الغوطة الشرقية. الحرية الحرية لأهل الغوطة الشرقية. حرية حرية يا أهل الغوطة الشرقية. الحرية الحرية لأهل الغوطة الشرقية. يا عالم الحركات المسافر على مكشوف. الشعب السوري بيعاني يا ضمير الإنساني. من هو يا دعاة الإنسانية أنقذوا الغوطة الشرقية. يا دعاة الإنسانية أنقذوا الغوطة الشرقية. هي يا سادي هي يا سادي في الغوطة بتحصل إبادة. هي يا سادي هي يا سادي في الغوطة بتحصل إيه؟ يا إخوانا الجميع. الغوطة
يمي في الغوطة خالي وعمي. سلامات سلامات لأهل الغوطة الكرماء. تحيات تحيات لأهل الغوطة الكرماء. تحية حزب الوفاء لرجال الغوطة ونساء. تحية حزب الوفاء لرجال الغوطة ونساء. تحيات تحيات في الغوطة للأخوات. تحيات تحيات بالغوطة للأخوات. يا سادة في الغوطة بتحصل إبادة. يا سادة يا سادة في الغوطة بتحصل إبادة. يا سادة يا سادة في الغوطة بتحصل إبادة. يا سادة يا سادة في الغوطة بتحصل إبادة. يا ضمير الإنساني الشعب السوري بيعاني يا ضمير الإنساني. ألف ألف تحية لأهل الغوطة الشرقية. ألف تحية لأهل الغوطة الشرقية. ابن الغوطة من إنسان بيطلع له حقوق الإنسان. مش رجال اللي بيفرحوا الأطفال. يا دعاة الإنسانية أنقذوا الغوطة الشرقية. يا دعاة الإنسانية أنقذوا الغوطة الشرقية. يا دعاة الإنسانية أنقذوا الغوطة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كل التحية والعز والفخار والإكبار لشعبنا السوري الذي يذبح منذ سنوات وهو صابر يريد حريته. نقف اليوم في قلب مدينة الناصرة العربية الفلسطينية، بلد المسلمين والمسيحيين، لنرفع صوتنا الإنساني، لنقف وقفة إنسانية تضامنية، انتصارا ووقوفا لجانب أهلنا في الغوطة الشرقية حلب الثانية. الشعب السوري يباد ويقتل أمام عين الضمير الإنساني والعالمي، وأمام مسمع الضمير الإنساني والعالمي، أمام جميع الهيئات الدولية. يقتل الشعب السوري ولا تحرك، إنما هنالك ذر للرماد في العيون، مساعدة هنا وهناك، لكن القصف مستمر والذبح مستمر والإبادة مستمرة لهذا الشعب الأبي الحر. فوقفنا اليوم لنقول لشعبنا السوري كل التحية لكم، وقريبا إن شاء الله نرى حريتكم واستقراركم لتأخذوا دوركم معنا لنصرة القدس والمسجد الأقصى إن شاء الله. وهي صرخة نرفعها لأمتنا العربية والإسلامية. يكفي تشرذما وتفرقا واقتتالا. تعالوا لنقف مع إخوتنا وأهلنا. هي صرخة أيضا لجميع القوى. نحن وقفنا اليوم نصرة للشعب السوري، للدم السوري والدم العربي والدم الإنساني الذي يسفك. وقفنا اليوم نصرة لدم الأبرياء الذين يسفكون في كل مكان. إلى متى هذه المجازر؟ وإلى متى هذا السكوت المشين المهين؟ هي صرخة أيضا للهيئات الدولية الإنسانية. لماذا عندما يكون القتل بحق العرب والمسلمين نرى هذا التخاذل؟ لماذا تستمر هذه المجازر؟ أيها الضمير الإنساني العالمي، ألا يحق للطفل السوري أن يفرح، أن يرتاح وأن يلعب كباقي أطفال العالم؟ ألا يحق للمرأة السورية أن تكون مستقرة مرتاحة تربي أطفالها وتنصر شعبها ومجتمعها؟ ألا يحق للشاب السوري أن يرى مستقبله في بلده ويدافع عن بلده؟ ألا يحق لهذا
الشعب كما يتعرض له شعبنا الفلسطيني والشعب اليمني والليبي والعراقي وشعبنا في بورما، في كل مكان، في كل مكان دماء تسفك، دماء بريئة. إلى متى هذا السكوت وإلى متى هذا التشرذم يا أمتنا العربية والإسلامية؟ كل التحية لشعبنا مرة أخرى. يا أهلنا في سوريا اعذرونا، هذا أقل الواجب. نقف اليوم ونحن نرفعها تحية لكل أهلنا في فلسطين الذين قدموا من أموالهم، ونسائنا اللاتي قدمن من أموالهن وذهبهن لنصرة أهل الغوطة. وقف شعبنا مع كل الشعوب، وها هو اليوم يقف مع الدم البريء، مع الأطفال والنساء والشيوخ والشباب. فكل التحية لشعبنا الفلسطيني الذي قدم ويقدم وسيبقى يقدم، لأنه يعرف قيمة الإنسان، يعرف قيمة الإنسان ويعرف الظلم، ونحن نعاني الظلم من الاحتلال. ولذلك كل التحية لشعبنا الفلسطيني، وقريبا سنكون مع شعبنا السوري وشعبنا اليمني وشعبنا العراقي وشعوبنا الإسلامية والعربية جميعا، لنكون معا جميعا موحدين لنصرة القدس والأقصى وأرضنا ومقدساتنا. بوركتم جميعا الإخوة والأخوات على هذه اللفتة الإنسانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.